أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. يا سلام. إنها ساءت مستقرا ومقاما. الله أحسنت ما شاء الله. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. الله ما شاء الله. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. سبحان الله. سبحانك يا رب ما شاء الله. اللهم اجعلنا من عباده الرحمن. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. سلام. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا ما شاء الله. الله الله. سبحان الله. سعديك ما شاء الله يا سعيد، سعديك ما شاء الله. الله يبارك فيكم. وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا الله ما شاء الله. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا الله الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما الله. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا طيبون. جميل جميل ما شاء الله. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا
صدق الله العظيم. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا.